هنا. وكيف ما شفتوا راه جا في الفيديو، جا في ال audio. قلت لها بنتي انا ما بقيتش يعني محتاجك، لا انت ولا غيرك، انا ما محتاج حتى شي واحد، اللهم لك الحمد. انا ربي سترني وكفاني، يعني غناني على الناس، ما بقيت كنتسنى حد، ما بقيت كنراعي حد يعطيني، ما بقيت الحمد لله. كنت كندعي واحد الدعوة وربي استجب، كنت كنتمنى من الله الكفاف والعفاف والغنى عن الناس. الغنى عن الناس هو بمعنى ما تبقاش كتراعي شي حد يعطيك ولا شي حد يسلفك، ولا يعني انسان كيشد التوازن ديالو في الحياة. وهو دابا اللي هي الوضعية اللي فيها انا دابا، الحمد لله ولله الحمد، شاد التوازن ديالي، ما محتاج حد، ما كنراعي حد يجيب لي، ما كنتسنى حد يعطيني، ما كنتسنى حد يسلف لي، اللهم لك الحمد. انا ربي رازقني واحد القناعة، ومع القناعة عطاني واحد البركة باش نعيش، اللهم لك الحمد، عايش بخير مستور في امان الله وحفظه، ما محتاج لا يسرى ولا فاطمة الزهراء ولا لبنى ولا حتى شي واحد. وليت انا كنخدم وكنخوي غير في الدار وفي les fauteuils. ما كيشيطليش كاع. ما كيشيط لها مسكينه والو، والله العظيم الا شحال من مرة كنكمل لها انا، شحال من مرة ديما قول ديما وصافي، ديما كنكمل لها انا دائما، مسكينه ما كتلقاش وكتعز عليا، كنقول انا دابا شنو الا ما كملتلهاش انا شكون غيكمل لها، وكنكمل لها من عندي. وحس الواقع شكل والناس كتعلق شكل اخر. مثلا كيقول لك كاين اللي مثلا فاش تبعت الطوموبيل كيقولوا للبنى راه خصو فلوس الطوموبيل، راه طامع لك فلوس الطوموبيل. ما الواقع شكل. وفلوس الطوموبيل راه كانت عندي، راه كانت في جيبي فلوس الطوموبيل، انا اللي شديت فلوس الطوموبيل وجبتها للبنى على الريال التالي. حيت علاش؟ حيت ما محتاجهاش، ما محتاجهاش انا. مسكينه دائما كتخمم، دائما كتخمم راه الشهر، وملي كيجي هاد الشهر كتفرقها وما كيبقى لها هي والو، وكتكمل من عندي، دائما ما عندهاش، دائما هذا بزاف هادشي هذا، يعني لا يكلف الله نفسا الا وسعها، الغالب الله. انا ما محتاجش انا لبنى انها تعطيني فلوس الطوموبيل او تعطيني منها او لا لا لا، الحمد لله، اللهم لك الحمد، مستور، مستور، انسان مستور، ما خصنيش، ما عطاش على داك فلوس الطوموبيل ولا نعطل على يسرى تجي تعطيني، ولا انا كنبغي طوموبيل نشريها دابا نشري طوموبيل، ولكن انا كنقول عاوتاني عندي رؤية اخرى، عندي مسائل اخرين خصني نديرهم اللي اهم من الطوموبيل فقط لا غير، يعني هذا هو اللي كاين. والطوموبيل ان شاء الله فاش غيجي الوقت راه غادي ناخذ الطوموبيل، يعني ماشي شي حاجة كثيرة ولا شي حاجة اللي هي صعيبة ولا ابدا. هاي هاي البركة مسعوده. هاي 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 زيدي. هاي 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 هادشي مبروك. طلعي طلعي، بسم الله. الصحة والسلامة. الله يعطيك الصحة. زيد. بسم الله. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. والله الا توحشتك صراحة، الله تا وصلنا لتما وقلنا وكان هي مشات معنا امي، والله ماشي مشكل، والله العظيم الا تا تما بحال عاد ضربتيني نوبه اخرى ان شاء الله بطرشه. لا لا بقينا بالروح ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. تعويضاتك زوينين ان شاء الله، عقبال ان شاء الله نمشي نضربوا شي عمره انا وياك. ايوا يا ربي يا ربي، يلاه وجد راسك. والله هذاك المشي في الطيارة فكرتني في شي عمره، والله يلاه وجد راسك. أوي أوي، جميل جميل جدا جميل. في نظرك فين غادي نكريو؟ شنو بلاصة؟ وقيلا غير رجعوا لبن سوده. ايوا هي اللي فين بلاصة؟ واش داك فين كنا ساكنين؟ داك البردعي، حيت هي البلاصة اللي جديدة وفيها كيتبناو الثمن مناسب شوية، كيتبناو تما الثمن داك الحي هذاك ما هو شعبي، ما هو فيه الحوانات، فيه الحوانات موجودين. انا حنا صممنا وحنا قررنا، يعني ما غنرجعوش في كلامنا. دابا غنحاول نعطي واحد 1000 درهم للعربون لذاك السيد، هذيك عندي نعطيها له باش يخلي لنا الدار، حيت الدار اللي عجبنا فيها بزاف وهو حدا امي، بيننا وبين امي غير درب. أوي أوي، جميل جميل جدا جميل. راكم شفتوا خرجات كتقول يا بدي بالله بغينا نكري وبغينا، وفعلا مشينا وراكم راني صورت لكم الفيديو. صورنا شي شوية في واحد الدار وعطيت 1000 درهم للعربون باش يخليوها لنا راس الشهر. الساعة عاوتاني دابا الامور تبدلات وافكار ديالنا توسعات، لقينا يعني انا وياها، انا ولبنى فكرنا مزيان ولقينا الحل. والله العظيم من البارح قصرنا حتى لشي وقت ديال الليل تقرب يصبح الصباح، وحنا كندوروا الافكار في راسنا وكنتبادلوا المعلومات، وكان هي كتقول لي وانا كنقول لها. يعني كنناقشوا هذه الامور هذه. جا الوقت بنتي باش غادي نعلن لك على واحد المفاجاة اللي غادي تعجبك ان شاء الله، وغتبدل حياتك وغتبدلوا حياتنا ان شاء الله كامله. شي دار؟ راني شريت واحد الدار بنتي وحنا غنرحلوا. فين خديتيها؟ غتعجبك البلاصه. فين وجا الله؟ غتعجبك البلاصه. هنايا في واد فاس؟ لا. بنسوده، بنسوده، يقول الحقيقه. ما بين شيماء وبن سوده. في نظرك فين غادي نكريو؟ شنو بلاصه؟ وقيلا غير رجعوا لبن سوده. وهي اللي فين بلاصه؟ واش داك فين كنا ساكنين؟ واغيب المقسم بوريطة، هزم الكاسكيطة، أراك العملية والأنشطة. السي بوريطة هزم الكاسكيطة، أراك العملية والأنشطة. غيب المقاس، غيب المقاس، غيب المقاس. حدا اتقدى وياك. حدا اتقدم، قريبه للمحل ديالنا، قريبه لاختك، يعني على رجليك تمشي عند اختك. كي كانت المفاجاه؟ زوينه. وما عنقتيني ما والو، تنقش باك. الغزالة ديالي، غزاله، تستاهلي كل الخير بنتي، تستاهلي كل الخير ان شاء الله يا ربي. وربي غيسهل علينا، غنبوسك هذه الكيلو، ربي غيسهل علينا ان شاء الله وغادي نساو اللي فات. منح البرلمان المنتخب ثقته للحكومة الجديدة بطريقة سلسة كما كان متوقعا، وبدأت الحكومة مرحلة تنفيذ ما أخذته على عاتقها من التزامات سعيا لتقديم أداء جيد. ايوا، حاجة وحده كتبقى واحد الحاجه، كتبقى هذاك الحمل اللي هزانتي، بغيت ولا كرهت، كان بحال كنهز معاك ذاك الحمل، لان الله يحسن العون. معايا معنويا. هذاك الشيء اللي كاين، لان الحمل عندك صعيب. وتصوروا معايا شحال من شهر وكتحصل، والله الا كتحصل شحال من شهر كتحصل، كما قالت هي ديما حاصله. الانسان خدام وكيقول انا كنخدم وهذا، وفي التالي ما يلقاش باش يشري حتى فولار. راه ما كيبقاش داك الحماس، ما كيبقاش. هاد الشهر هادي بالسيف باش حيدت الفلوس ديال الاخر، التفصيله ديال الجلابه، ما بقى ليش جلابات الشتوى كاع. كنتي في واحد الحالة سيئه. ما تبغيش الجوع حتى الواحد. الجوع صعيب، انت وصلتي لواحد المرحلة فوق الجوع، يعني شي حاجة صافي. التفصيله ديال الجلابه، ما بقى ليش جلابات الشتوى كاع بالسيف. رحمك الله يا امه الله. ايوا. وفين راه الانترنت، وفين راه الماء، وفين راه الضوء، وفين l'abonnement؟ l'abonnement التليفون. فين راه البنت، فين راه؟ وهادشي عاد البنت راه ما قراتش، ممكن قرات البنت دابا بواحد 800 درهم ولا 700 درهم في الشهر ولا l'assurance. ديالك الفكره. انا مني كانت عندها 6 شهور وانا كنستناها تكبر باش نجيبها لل lycée. شوف فوقاش كتاب، 6 شهور. سبحان الله العظيم، الحصة الاولى بان فيهم يعني بداو كيديروا شي حركات زوينين، بداو كي باش تبقى صرف لي الدين اللي كنسلفها. اه والله. ياك كتعترفي بعدا؟ ما عنديش بزاف، الا جيتي تشوف ما عنديش شي بزاف، 400 درهم، 400 ما كاملاش، اللي بغيو رد لك الصرف. عطاني 15 درهم، ها هي مازال في جيبي، نعطيها لك. آه باش تكون 400 كامل. ديك 400 ما كاملاش، زعما شي حاجة اللي بغا عطاني 15 درهم. زيد. زيد. 12 ريال. ايوا. 12، والله الا 12 عقل عليها، زيد 50 درهم ديال femme de ménage. المهم زيد. شحال حاجة ما كنحسبهاش. صافي دابا خلينا دابا نختموا الفيديو. كاع عندي 2000 درهم. ايوا، 2000 درهم راه صداق واحد اخر هذاك. كي غندير؟ شنو غناكل؟ الشياطين هذوك. شنو غناكل؟ شنو الشياطين. غيهزني؟ شكون؟ كيفاش غندير انا لهاد الحياة والكريديات؟ نخرج نسعى؟ هنعيط من الايمان والتقوى. يا سلام على التقوى. والناس كتقول لك طلق طلق. غنطلق؟ منين غنبدا؟ غير البوطه خصني نخرج ونجلس حدا عليه، حق الله حتى الطاكسي ما كدوزش من هنا. ديري لها الرواية جلسي عليها وتمشي. انا غارقة وكيقول لك طلقي، زيدي غرقي راسك. وما يعقل عليك حتى واحد. والله ما يعقل عليك شي واحد، شكون غيهزك؟ في التالي يولي يقول لك انت ما حمدتيش الله، في التالي يرجعوك انت اللي ما حمدتيش الله، وكنتي بخير وما حمدتيش الله، تستاهلي. هيا سيري، هيا خيتي، مالك ترخيتي؟ واللي كيبقى فيا لبنى وهو الناس كيقول لك حنا بخير، والله العظيم. الله يعطيهم حالتنا. عرفتي واحد التناقض كبير. ما بين اللي كنعيشوا وما بين اللي كيشوفوا. حنا كنعيشوا واحد الواقع اللي على قد حالنا وربي اللي عالم بينا، وكريديات ومشاكل، وواحد اخر كيعطي واحد الصورة باننا حنا لاباس علينا. ما عرفتش، ما فهمتش هذا التناقض هذا، ما فهمتش هذا الشيء هذا علاش، ما عرفتش. سولنا المواطن شنو هو التقييم ديالو، سمحوا لي ما غاديش يلقى راسو في هذا البرنامج الحكومي بتاتا. غابت الارقام، غابت الاجال، غابت البرامج الانتخابية ديال الائتلاف الثلاثي. سمحوا لي يعني كاين مشكل. ماذا عاوتاني؟ سمحوا لي، غابت الارقام، غابت الاجال، وبالتالي كنعتبر بانه برنامج يعني العنوان ديالو اللي يكون هو الاحباط عند المواطن، ماشي عندي كنائب ولكن عند المواطن. علاش هاد العجاجه البخار اللي درتي لينا؟ شنو بغيتي؟ دابا هادو ولاد الذين ما تقرقش عليهم. ومساخيط والله الا مساخيط، نصابه والله الا. كما قالت خديجة تيفي وتحية ليها، كتقول عصابة حمادة وتوتو، هذه عصابة حمادة وتوتو. عباد الله، السيد عاد خرج من الحبس عافا في شهر 5، اويلي في شهر 5 باقي ما دارش عليه العام. شرا الطوموبيل فوق 14 مليون وشرا الدار زعما، وقال لك حقا ما عندهمش مساكن. تا مراتو هو كيخرج يقول لك هو بخير ومستور وما خاصو حتى خير وما كيسعى حتى واحد، وكيسلف مراتو. دابا ديك مراتو اللي مسميه مراتو كيسلفها، فهمتي؟ ما عندهاش. قال لك حقا تا كوبو ديال الجلابه ديال الشتا. شنو كدير؟ كتسعى في اليوتيوب كدير الهواية ديال هاد العقيق وديال التسابيح والصلايات باش هي تكمل الدار. دابا الوعره هو انا راجلها كيتحاسب معاها هي زعما حقا تيقو قدامنا حنا، وكيتحاسب معاها ب50 درهم للخدامه، شكون اللي غيخلصها وشحال كتساني 2000 درهم، وهي مخنوقه من الكريدي حقها ديال الدار، وهي عندها الذهب وما عندهاش مسكينه باش تشري كوبو ديال الجلابه. هو راجلها اللي عنده ميسور ما يشريش لها كوبو ديال الجلابه ويخرج يوكلها ال seafood وتخلص على راسها فلوس ديال ال clinique، فهمتوني؟ او عندها مليون باش دير مشروع، فهمتوني؟ باش دير مشروع، وهي كتبغي ال qualité 30 درهم الحبة، فهمتوا؟ ما كيهمهاش تبيع ولا ما تبيعش، ما كاينش اشكال. اويلي انجازات بوكريشه لهذا العام هذا باقي ما كملش. Attention. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ معز عليكم؟ رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم الصحة والتيسير باش ما تمنيتوا، الله يتقبل منا ومنكم. ايوا الاخوان كما شفتوا ها نتوما، السيد خارج من الحبس، ما كان في سويسرا بصح، ما كان في هولندا، ما كان في المانيا، ما كان في الدنمارك، ما كان في ميريكان. هاد السيد كان في حبيب بيس، كانت مراته كتقاتل وكتسعى في اليوتيوب باش تبقى تعطيه 1000 درهم للسيمانه، قال لك حقا ولا للشهر ولا ل 15 يوم زعما. المهم في الاخر خارج لنا كيتشكى، مراته كتبكي وهو كيقول ميسور، هي كتخرج تبكي وهو كيقول ميسور. شوية خرج لنا كيقول لك غيكري الدار، عطى 1000 درهم، بكى على ديك 1000 درهم. شوية قال لك غادي انا غنبيع المحل باش نقدر انني نخلص هاد الدار ديال المدام ونقسموها بجوج. شوية 1 2 3 شرا الطوموبيل، شوية شرا الدار، باقي ما دارش العام. هاد السيد هذا اللي عنده المشاهدة قل من مرتو. وتخيلوا معايا، دخلوا لدماغكم، شوف النصب والاحتيال على المغاربة واستحمار الناس. شوف دابا هاد ولاد الذين هادو، يلا باش ما نقولش شي حاجة واحدة اخرى. تخيلوا معايا بلا حشمه بلا حيا، 1 2 3 كنا غادي نكريو بن سوده، صدقنا غنشريو بن سوده، فهمتوني؟ شوف دابا الدورة، شوف وهذا الشيء كلهم متفقين وكلهم عارفين. في الاخر تخرج هي حقا انا ما عنديش فلوس ديال العمرة، شوية صراحة غير تهاونا، شوية حقا غير تعكسنا، ما كان علينا نمشيو صراحة. كنا دابا حنا في لوطيل كنصوروا، كنا حنا في لوطيل. كيتناقضوا مع راسهم وكيفرشوا راسهم بالمقاطع ديالهم بلا ما نهضروا حنا. شي دابا انا كون بلا ما ندير التحليل، كون مثلا ساليت انا الفيديو صافي، منين ساليت المقاطع نسالي انا مثلا الفيديو واضح باين وضوح الشمس على هادو الناس نصابه. هادو نصابه كيبكيوك من جيه وكيشكيوك من جيه وكيشريو من جيه. وقال لك حقا مسكينه، وها انت جاب الله وبنتها ما قراش في la garderie، زعما كنت على الاقل كانت تحط واحد 800 درهم، ولكن داتها la piscine وبغات، قال لك حقا دير ليها الرماية و l'équitation. واش فهمتوني اخوان؟ فهمتوني كيفاش الامور كيفاش دايره؟ الكذوب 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 الكذوب، كيتنفسوا كذبا. راه لعن الله الكذب ولو كان مزاحا. وانتم زعما لعنة الله وعليكم ليوم الدين، لان بزاف على هاد الشيء، بزاف على هاد الويل وعلى هاد البساله هادي. السيد كيسلف مرته ب50 درهم، حقه هو عنده، وهي خاصها تخلص حق الويفي وتشري copeaux، وتدرى ديال الجلابه ما عندهاش مسكينه. وغنضم معاك معنويا، ولكن نتوما الناس عطيوها، صيفطوا ليها في ويسترن يونيون، صيفطوا ليها في وافاكاش، صيفطوا ليها. لا حقا قال لي راجلي: انت ما غيخصك حتى خير، ما تديريش هاد الهوايه، ما خاصك معايا حتى خير، واكله شاربه، مالكي اش بغيتي؟ اش خاصك؟ خدمي خدمتك ديال اليوتيوب وسالينا. لا لا، انا عندي هوايه، انا بعت، هو هذاك ما بعش، ماشي مشكل، واخا. فهمتوا؟ يلا وفكروا شويه. تخرج لنا دار لي وفعل لي وترك لي، وهو مصلحة وهو كيدير لي وكيهدي وحكني وما قاليش، وقال وعبد الوهاب قال لمرته: انا راجلي ما قاليش، ما عطانيش قيمه، وهي الاخرى واخا بالخساره وانا غنسالي معاه وغندوز انا رمضان ما عرفتش شي. وهو خارجنا كيقول لك وداعا وداعا. اويلي اويلي، كل شيء تمثيل وكل شيء كذوب وبهتان. ألا قبح الله سعيكم، ألا قبح الله سعيكم. والمشكل انكم تخرجوا وتقول علاش الناس، هي شي الناس كيفكروا فينا حنا لاباس علينا، ما عرفتش علاش كي داروا ليها. خويا كي درتي ليها انت؟ يا الله، خرجتي من الحبس تقول لي انا غتشري الدار وتشري الطوموبيل، وتقول لي انايا ما غتسالوش. واخا ما عرفت شنو هادشي كله، حيت كتنصبوا على الناس، حيت déjà مخبعين مراتك، déjà ناصبه. واللي كتخرج لنا حقا انا خلصت محامي زين المحارم، محامي زين المحارم خلصوه الناس، وخلصوه الناس عباد الله، والناس يخلصوا المحامي زين المحارم، ماشي مجيبها حتى حاجه، ما كانت مجيبها حتى حاجه، ما كانت مجيبها. كانت هكا ملهوطه، كانت كتشرب على البيصاره وحوته وسردينه. والناس نهار اللي وكلوها في رمضان راه وكلوها الناس في جيبهم، ماشي بجيبكم. والناس عندهم خيرهم عباد الله، وفلوس صحيحه داين مع عند عباد الله وناهبين اللهطه واللهفه، ويخرجوا ياكل لك friture de poisson ما واصلهاش اي واحد عادي مسكين متوسط، فيما يخرج يقول لك friture de poisson. وما عندناش، ما عندناش، وحنا مساكن غنموتوا بالجوع. انا لما خدمتش على بنتي غنموتوا بالجوع. ولاش مزوجه انا؟ حقا غادي نبقى مع راجلي باش ما نموتش بالجوع، ولا خاصني نتفارق؟ انا ما خدمتش غنموت بالجوع. شكون كيصرف على؟ لا، دابا شكون كيصرف فيكم؟ حنا عارفين بان تبقى كتصرف فيا، ولكن انتي كتخرجي تقولي انا باغي نسالي، انا باغي نتفارق، انا ما بقيتش قاده على الحياه، انا ما ديريش القهوه، انا ما كيديرش فيا، انا ما كيتسوقش ليا، انا وانا وانا وانا. لحق الناس اللي بغاو يطلقوك، راه انت اللي كتخرجي تقولي هكا، راه انت اللي كتخرجي تشكي وكتقولي نسالي معاه، صافي ساليت، ما قادش هاد الحياه، انا مريضه، انا ما قاداش على هاد شد ليا قطع. لا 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 لا، انا ما قاليش امي ما عندها صدقه، انا ما قاليش، انا ما قاليش، انا ما يمكنليش نبقى معاه. في الاخر تخرجوا بغاو يطلقوني، والله يشتتكم، واللي بغى يشتت شي الله يشتتو. هاد les histoires كتعاود، والله لا كتعاود، بالله كتعاود عندي انايا كتعاود. داكشي علاش كيجيوني المقاطع ساهلين نخرجهم، ساهل المقاطع نخرجهم. وتفكرت واحد ديال الداسره، حق غندير عليها فيديو واحد اخر، هذيك ديال عاوتاني الكذوب ديالها وشي لعيبه. واحد النهار كانت سماتني هكا بوفاء مدريد، وغنحط لكم المقطع وغادي نجاوبكم على هذاك المقطع مزيان، كيفاش وقع هذاك النهار وقع ليا مع امي، ما شنو وقع ليا، ومع المنصة ومع البقيقو ومعاهم كاملين. وغادي نعاود لكم شنو وقع ليا مع الداسره، وعلاش قالت اتصلت وفاء مدريد وكذا كذا. انا غادي نفرشكم مزيان، لانكم كلكم كذابين، باغيين تلعبوها موسخين. ما كنتش عارفاكم فحال هكا، ما كنتش عارفاكم فحال هكا. ولكن ملي عرفتكم مزيان صافي ما بقاش عندي لا مجال للشك. فتفوته ديال الشك ما بقاتش عندي، ما بقاتش هذيك القضية ديال نظلمكم زعما ولا غير مجرد تحليل ربما اخطئ ربما اصيب. لا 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 لا، لا. معكم نتوما ما كاينش لا مجال للخطا ولا للتحليل الخطا. نتوما نصابه، الرباعه ديال النصابه تجمعتوا في اسره وحده، في اسره وحده. هادشي اللي كاين. عمركم شفتوا الخوت واحد خارج من الحبس غيشري الدار والطوموبيل والمشاهدة ما عندوش؟ اذا تجمعات الثروة، تجمعات وتقسمات وتقادات، فهمتوني؟ تقادات القضية، فهمتوا؟ والبقيقو شاد الافلام و les histoires مع بعضياتهم، وكيفاش كي tactiquer وكيفاش تبادل المعلومات، تبادل المعلومات والخطط والتكتيكات، فهمتوني؟ دايرين مع بعضياتهم. وبالتالي قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم. الصراحة اللي كنتسبوا على قبلهم فقولوا حسبنا الله ونعم الوكيل. الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق، والله ياخذ فيهم الحق في اللي عارفهم. خليني انا مثلا الناس مثلا اللي بصح ما فراسهمش، مثلا ما وصلوش للحقيقة هذوك دبر راسهم، ولكن اللي واصل للحقيقة ومازال كيتغاضى من اجل فقط الادسنس، الربح المادي، الله ياخذ فيهم الحق حتى هما، وحسبنا الله ونعم الوكيل. خليني انا كنقول الناس اللي ما عايقينش، ولكن لا، انا كنتكلم على الناس اللي واصلهم انهم هادو النصابه كيضحكوا على الناس ومازال كيدافعوا عليهم. فحسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. الله ياخذ فيكم الحق نتوما وهما، الله يبين فيكم البرهان يا ربي الحبيب. وتجيو تخرجوا ويخرجوا ويقول لك حنا مظلومين، حنا مساكن، حنا كذا كذا. اجي نقول لك على قضية ديال اللي قلنا حنا المنوم، وعلاش ما نوضتيش؟ قال لك هو نوضتيني وقلت لك انا بلاتي تسني واحد شوية وانا نطبع في هذيك الشويكيكه. شنو قالت اسيا؟ اللي اسيا هي خارجه قالت لك انا ما ناخذش التقليد، وهي فاهمه عايقه هذيك وفاهمه وعارفه القوالب ديال مرات ولد ديال مرات خوها. قالت اتصلت بالونه وما جاوبتناش. على انتيا غادي تنوضي السيد وما غتجاوبيش في التليفون؟ علاش ما غتجاوبيش في التليفون؟ على الاقل غتجاوبي في التليفون، ماشي غتنوضي السيد وغتمشي تراجعي حقها تنعسي مع 4 الصباح ملي صونات يسرى دغيا فقتي، فقتي وهضرتي معاه وعادي. وهذه لحقه انا فيقته، ولكن ملي رجع نعس صافي خليته يرجع نعس وصافي. واش لم كطنزو؟ وباش تقول لك انا ما كنكذبش، تا كذاب، تا اكبر شلهبي عرفتو انا بعدا في هاد les réseaux sociaux. انا ما كنكذبش، انت اكبر كذاب. رانا قلتها البارح وبلا ما نعاود، انت كذاب. شي منين تقول ومنين سمعتوه كيقول بان ما عمر كان مشكل بين الميمه وبين البقه وبين مرتي ابدا، عمرهم ما تخاصموا عمر. اذا انت اكبر شلهبي، اكبر كذاب عرفتو التاريخ. كتكذب على البشر هكا عين، وما تشوفوا كاملين صراحة كتكذبوا على البشر عيني عينك، ما كترمشوش، والله ما كترمشوا. ايوا لا حول ولا قوة الا بالله منكم ومن خصايلكم ومن فعايلكم. قال لك الاخرى عاوتاني خارجه كتسجل حقها، كتسجل جداتها باش زعما تكذب الاخرين. صراحة هكا خاصو يبقى يدير لكم نتوما كاملين الجلطة الدماغية. واحد القضية جلطة، كاين اللي عنده بداية جلطة كتقدر توقع عادي. انا عاد وقعت للشيخي، كنت قلتها لكم العام الاخر، كتكون الله بداية الجلطة كيقدر الانسان فهمتي يفقد التوازن ديال رجليه، ديال وجهه، ديال يديه. من هذيك ملي كتكون يعني كتعتقو دغيا، الطبيب كيقول له مثلا الحمد لله جبتو دغيا بسرعة، يعني صافي السيد ولا كيحس بالدوخه د عينيه وداك الشيء في شي شكل، وتا هو كان يعني هو مصاب بالسكري، وبالتالي كانت عنده طاح في واحد الازمة صحية، وبقى في la clinique 3 jours، والحمد لله يعني لم تستدعي العملية. وفعلا كان خاصو الترويض. ودابا لحد الان يعني مازال عنده مشكل، ولكن ماشي مشكل كبير، كيتحرك وكيوقف وكيمشي وكيجي، ولكن مازال التوازن ديالو ماشي هو هذاك. وكيدير الترويض ديالو ديك الكويره وسميتو ضروري المسكه ديال الودن باش الحنك يبقى ديما مريض، ولكن كاين صعوبة. اذا ماشي نقولوا حنا مثلا شلل جا شلل شلل، ولكن الحمد لله راه كيوقف وكيمشي وكيجي. ولكن فعلا كان في الاول شبه شلل، شبه شلل نصفي جراء واحد بداية جلطة، حيت قضية ديال السكر هذاك، ديال السكري. يعني تقدر تكون كوثر ما كذباتش، ماشي ضروري تكون كذبات، فهمتوني؟ ما تقدر تكون ما كذباتش، علاش ضروري تكون كذبات مثلا؟ ولكن هي زعما صراحة ديال اسامة ضربني وطرشني مالو. حنا راه عندي واحد المقطع ديال اسامة كيهضر معاها عادي، السيد عادي ما حمق ما والو باش انه ضربها على والو. ما حنا ضد العنف، باش ما نقولوش حنا مع العنف، لا، ولكن باش يتلاقاك هكا في la clinique ويطرشك ما بغاش تدخل لي دماغي هادي. انا بعدا ما بغاش تدخل لي دماغي نهائيا. عندي واحد المقطع ديال اسامة تلقاها ملي كانت جداتهم مشات la clinique، حتى هي كانت مريضه، ماشي clinique السبيطار، كانت مريضه ومشات عندها وتلاقات مع اسامة كيضحك جالسين يعني بخير، كيهضروا عادي جدا، الدري بخير مع راسو، امها حتى هي مزيانه وهي قارحه. عرفتي كيفاش كتهضر، ناري كيفاش كتهضر، عرفتي السيدة كتاكل من العيني، باقا صغيرة يا اختي، وامها ما كتعرفش تهضر في حالها، ولا اسامة ولا حتى انا ولا حتى واحد فيكم. قارحه وقارحه كتهضر هكا خفيفة قبل الكاميرا هكا يا اختي، ناري 16 عام السيدة كطير مع الطيور، كتهضر قارحه. ومن بعد عاوتاني بانت مني مشات عند جدها، ربما ما خلاش شي واحد، واش ايوب واش اسامة، ما خلاوش ربما تدخل، ولكن ما خرج وخرجت كتبكي. انا نحط لكم المقطع، خرجت كتبكي ولكن ما بانتليش ديال المضروبه زعما، حيت هما عادية اللي موراها عاديين، واللي مضروب ما غاديش يحل الكاميرا يكمل فيديو ديالو عادي، زعما غير كتألم وكتمثل، حيت عزيز على التمثيل والدراما باش تطلع الفيديو عادي. كتقول لك بان بقى فيا في ديك الحالة وكذا كذا، وعادي جدا عادي جدا. فما نكذبش عليكم، انا غنحط لكم هاد جوج مقاطع وغنخليكم هما اخر مقاطع غنحط لكم ديال الداسره. يعني مني مشات عند جداتها وكان اسامة، اوكي تلاقات مع اسامة، وبني مشات عند جدها la clinique وما خلاوهاش حقها تدخل او للسبيطار، وما خلاوهاش تدخل، وخرجت كتبكي وكيفاش كتهضر وكذا كذا. السيدة مقرصه، كيفاش هو هذا اسامة غادي يدخل وغيدير لها ديك المرملاق الصرفيقه غادي تهبط للارض وغيضربها؟ اذا كاينه شي تحصيله خايبة، حنا عارفين دوك النفس ديال شي رجال ما زويناش، ما كيتحكموش اعصابهم، والله اعلم، حنا ما شفنا ما والو، ولكن ما بغاش تدخل لي دماغي على والو. حيت شنو قالت؟ قالت دخل وضربني على والو وهرب. كيفاش غيضربك ويهرب؟ زعما مالو سطي؟ علاش هو غيضربك ويهرب؟ مالو حمق؟ ما فهمتش. انا نخليكم هاد المقاطع، وما تنساوش من اللايكات ديالكم وشاركوني في التعاليق، وشكرا لكم والى اللقاء. وتسناو هاد المقاطع مهمين جدا، وعطيوني الراي ديالكم فيهم. كملتوا معايا اليوم مع ماما وعمي حبيبي اسامة. كيتخلطوا لي طويل باش نطول الفيديو. المهم كيتمشوا معنا دابا، حنا جا عندنا وتغدينا في الدار وخارجين وتوكلوا على الله نمشيو نزوروا ميمه. اليوم الحد بحال سالينا من الامتحانات والقرايه، كل نهار كتكون عندي القراية، ما كنتش كنستعلي باش نمشي ونزورها، كانت كتكون عندها الزيارة في العشية، وانا العشية كانت عندي plan، كنت عامرة بزاف، وهادشي اللي كاين. دابا الحد ما كاين حد، غادي نمشي نزور ميمه وندي لها في يدي شي cadeau. راكم عارفين ميمه ضروري ما نمشيش بيدي خاويين، حنا المغاربة معروف علينا هادشي هذا. وهيا ماما معاكم، حنا غاديين مع يسرا، حنا فيما مشات يسرا نتبعوها دابا. يلاه ماما. المتتبعين ديالنا السلام عليكم، كيف بقيتو؟ لاباس؟ دابا حنا غاديين عند الوالدة، دعيو معاها ان شاء الله، وهانتوما معانا ولا يخطيكم علينا، ما نحرقوش المراحل. خليكم معانا حتى نمشيو نديرها شي حويجه في يديا غير cadeau، ونتمنى تقبلوا مني، حيت عزيز عليا ماما صراحة، هي اللي تربيت معاها، هي اللي بزاف الحوايج، وهادشي اللي كاين. يلا خليكم معانا. توحشناك السي اسامة. حنا توحشناك، حنا كاملين كنشوفوا من عام لعام الا كانت شي مناسبة. صافي دابا هي المناسبة ديال المرض دمي عاد شوفنا. سعاد. صحتك وراحتك ميمه، ولقيتكم خاصماني. ايوا مغضبه عليك شحال هادي ما جيتيني. الله يسامحك، كانت القراية ميمتي والله. والله يعطيك وبصحه والراحة، والله يشافيك لينا وبطول العمر ان شاء الله. وفي عرسك ان شاء الله جالسة معاك وهذه. ان شاء الله مسكينه. الله يشافيك. لا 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 مشينا. ما حنا وبا سيدي خرجنا دابا، غادي نصور لكم مقطع خفيف. صراحة توحشنا با سيدي، لقيته بالصدفة عند ميمه حتى هو جاي يزورها، ودابا راه شفناها وخرجنا. لقينا متتبعات كيبغيو الوالدة وجاو عندها يشوفوها، لا يخطيهم، هما مساكن كيتسناونا معاهم الطريق. وصافي هادشي اللي كاين. دابا با سيدي ركب في المويتير ديالو. الناس بالناس والناس بالله، وتبارك الله اللي خطي علينا الجواد، جاو شافونا شفناهم. جات واحد المتتبعه هلا خطيها. تبارك الله كيفاش. سمعت تعقل فاش طحتي، فاش كنتي تابعني كتسبق وتحتي، كنت صغيرة كنت كندير الزباير. كنمشي زالق، كنمشي زالق، زبله تبع اختها. كنت كنسبق عليها، ضيعت لي الطوموبيل شرطتها، وبديت كنسبق عليها، هي كدير بحال ديك الارنب، وانا قال لك تابعها بواحد المشايه مكوله. ويجي زالق هو هذا قدام الحانوت عندي فيها الماء الزليج، وكيزهقوا لي وكنترفع تقطع لك السروال وكتبان لي راه غادية وانا طايح. صافي لا اختك هبا، دابا حنا نمشيو بحالنا. صافي صافي الله يهنيك. تبارك الله عليكم. والله يهنيكم المتتبعين ديالنا ان شاء الله. هذاك الشراط ديال الطوموبيل اللي شرطتي الله يسامح. النجوم درت له، النجوم درت له الراية المغرب مع الطوموبيله كانت حمراء. زوقتها. تبارك الله عليكم. نتمنى غير يقبل عليا وهذا الشيء اللي كاين. والله يشافيك. كنت باغا ناخذ له الحوت نيشان، ولكن دابا هو خصو يشرب غير داكشي الجاري، راكم كتعرفوا داكشي علاش خديت له هاد les soupes هادو. منعوا عليه الماكلة، قال لك الحاجة اللي تكون جارية وضروري خصو يكون فيها فيتامين على حسب الصحة ديالو. قطة يسرى هكا. يلا حنا قربنا للطبيب. حنا قرب، ما بقالناش والو ان شاء الله. المهم البنات انا جيت معاكم الصراحة، مشينا شفنا جدي وبقى فيا اكثر من القياس. المهم مسكين في واحد الحالة اللي ما تخيلوش وحق الله، وبقى فيا اكثر من القياس وبقى فيا الحال اكثر من ما شفتوش وهضرت معاه وهذا كيف ما كنت باغا. شفتو غير ناعس، دايرين له داك الدواء النعاس وداك الشيء. صافي هادشي اللي كاين، يعني ماشي داك الشوفه اللي كتبرد القلب. هو مسكين الله يشافيه والله يشافي جميع المسلمين ان شاء الله. وهادشي اللي كاين. حتى نصيرة اختي هي معنا مسكينه، راه شحال وهي معاه، شحال هي معاه كتجري حتى هي مسكينه. الله يشافيه ويعافيه. الله يكبر بك اختي نصيرة. مع الناس كاملين يدعيو معاه مسكين، محتاج الدعوات ديال المتتبعين والمشاهدين، محتاج الدعوات ديالكم كاملين، دعيو معاه لوجه الله. هذا ما كان هادشي اللي كاين البنات، ودعيو معاه حتى نتوما. الصراحة تيقطع في القلب. وفوقاش يدير العملية؟ على حسب نبيها اللي تقول لك. نبيها فوقاش ان شاء الله. هذا ما يفقد الحالة ديالو، يفقد ال tension، يفقد حيت عنده tension ما كيديرش ال tension، ما استعدش حاليا. ال tension طالع. والله يشافيك مسكين. الله يشافيه ويشافي كل مريض. امين. مساكن بزاف ديال الناس تما ناعسين معاه. عرفتي باش دخلتو داك المنبر بقاو فيك، كلشي بقى فيك، با مسكين يبقى فيك، الناس اللي خدامين. انت كتقولي بصح بنادم يكون غير بصحته ما يكونش بحال هكاك، راه المال كيمشي كلشي كيمشي غير الصحة. عرفتي مساكن الناس كيفاش ناعسين تما.